شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، تبارك الله عليكم، نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد 5 ديال الجليبات، نتمنى ان شاء الله يروح الاعجاب ديالكم، حيت اليوم ان شاء الله هاد السنة ديال 2023 اغلبية ولا الزواق ديال المعلم هو اللي مطلوب، ولا هو دابا اللي la mode. كما كتشوفوا معايا جليبه مخدومة نص طوق بالزواق ديال المعلم، تراسم على درج خيوط رقاق. كما كتشوفوا معايا هنا في الهبطه درنا لها البليغة، البليغة طايره كتجي طايره ومن بعد كنلصقوها. العقيدة بلديين، وحاولنا نقدموا يعني الثوب يعني مليفه في الزيتين، نخدموها اللون في اللون. كما كتشوفوا معايا يعني جلابه هذه يعني مخدومة بالصقلي، بالدبانه بالصقلي، والضفيره كذلك حتى هي مخدومة بالصقلي، والطراسن بالحرير، الطراسن حتى هما على درجه خيوط رقاق. هذه الجلابه يعني هابطة بالدبانه. يعني درت في القب وفي الكمايم كما تتشوفوا معايا، والعقيدات بلديين ديال الصقلي بالذهبي. يعني دابا الزواق ديال المعلم هو اللي ولا مطلوب. كاين الزواق ديال المعلم باليد وكاين الزواق ديال المعلم ولكن بكطفيل يعني بماكينه. الفرق اللي كاين ما بين اليد وما بين الماكينة لان اليد كيكون خدمة متقونه وكتكون يعني السبيب ما كيتخدم غير بالخيط ماشي بالسبيب، والماكينة كتخدم بالسبيب والخيط. يعني كاين الفرق، الخدمة ديال اليد كتكون يعني متقونه كتكون زوينة، وديال اليد كتكون شوية، ديال الماكينة كتكون شوية ناقصه. هذه الجلابه حتى هي نص طوق مخدومة بالزواق ديال المعلم، جوج ديال اللوانات كما كتشوفوا معايا، الثوب يعني كشمير مليفه. حاولنا نخدموها حتى هي نص طوق بالزواق ديال المعلم، وكما تتشوفوا معايا الضفيره في اللون ديال الثوب، وحاولنا ندخلو مع هذا اللون صفر بارد يعني بحال يعني كيجي بحال الذهبي كما كتشوفوا معايا. والعقيدة يعني بلديين بجوج ديال اللوينات، الخدمة مخدومة بالضفيره بلديه والطراسن ماشي بالكابل، يعني مخدومة بالطراسن، الخدمة يعني كتكون متقونه بالطراسن، يعني الشكل ديال اليد، يعني واخا مخدوم بالماكينه ولكن بحال ديال اليد. يعني الا ما قلبتي الثوب ما غاتعرفش بلي ان راه مخدومة بالماكينه. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو يرقق عجبتكم، وحاولوا تشاركوا مع صحابكم ومع احبابكم، ويعني حاولوا تعاونونا في اللايك والاشتراك باش يوصلكم ان شاء الله الجديد. ومازال ان شاء الله غادي نحاول نشارك معكم الخدمة ديالي ديال المعلم، وواحد الموديل اللي كنخدمو دابا واحد جوج ديال الجلابات باليد، غادي نحاول نشارككم ان شاء الله هاد اليومين. هاد الجلابه جبلية كما تشوفوا معايا مخزنيه، يعني هابطين من الكتاف، حنا كنسموها جبلية. يعني حتى هي نص طوق مخدومة بالزواق ديال المعلم كما كتشوفوا معايا. الضفيره مخدومة باللون ديال الثوب والطراسن كذلك، اللي كاين الزواق بجوج ديال اللوانات والعقاد يعني بجوج اللوانات. يعني الجلابه الكتاف هابطين. يعني الصناعة التقليدية اللي كانت قديم هي هاد الخدمة، يعني كانت الخدمة ديال الزواق د المعلم باليد، كنزوق الطاير، التعصاب، يعني كانت السفيفة يعني بالأشكال ديال السفيفة كنا كنخدمو يعني بلا زواق ولا والو، كاين اللي كنا كنخدموها بالزواق. عاد من بعد دابا ولات الراندا، ولا الجوهر، ولا هادي جلابة نص طوق كيما كتشوفو معايا، هي مخدومة بالزواق ديال المعلم، حتى هي غير نص طوق ماشي هابطة، الزواق في الكمام في الطوق، يعني كيما تتشوفو معايا العقد بلديان، تاج خاوي في القب، خدمة كيما تتشوفو متقونة. يعني كتبقى الصناعة التقليدية يدوية، واخا كتخدم بالماكينة بمعنى راها يدوية. اللي تيخدم بالماكينة كذلك كيخدم بيدو، وكذلك اللي كيدير ال finition الطرز ولا العقاد كيخدمو باليد. الأغلبية عندنا الطلب ديال الماكينة، يعني كتعمر الماكينة وكتزوق الماكينة، وكاين ال client اللي كيبغيها مخدومة باليد، يعني كيكون الصناعة باليد والزواق باليد. وكاين ال client اللي كنحاولو نخدمولو جلابة يعني ولا قفطان ولا لبسة، ولا كنخدموها بالماكينة بالرقيق، وكتجي خدمة متقونة يعني بحال ديال اليد، ولكن الزواق كنخدموه باليد، يعني كل واحد والطلب ديالو. كما كتشوفو معايا هادي جلابة نص طوق، جلابة عادية نص طوق، يعني كما كتشوفو مخدومة بالضفيرة، بالعقيدة الثانية بلديان، طراسن مفتل، الضفيرة كما كتشوفو معايا ما فيها لا درس ولا حتى شي حاجة، يعني simple، جلابة جبلية simple. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يرق اعجاب ديالكم، وحاولوا تبارطاجيو معكم هذا الفيديو، ودعمونا بال like والاشتراك باش يوصلكم اي حاجه خدمناها، اي حاجه جديده ولا اي حاجه خدمناها نحاول نشاركها معكم، لان مده هذه طويله ما حطيت شي حاجه، لكن ان شاء الله غادي نرجعوا بواحد الحله جديده باذن الله. يعني حنا كنحاولوا نبازيو في الخدمه يعني ونبينوا شي حاجه جديده. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.